السلام عليكم. اليوم كنتواجدوا في منطقة أنفا، قاع المغطاة محمد لطيف بورغون، كتعيش الدوري السنوي 2023-2024. الدوري اللي كيعيش لاعبين أقل من 16 سنة، كيشمل عدة جمعيات من المجتمع المدني، 32 جمعية. نتكلموا على أجواء الدوري بعد قليل. سلام بحفيظ. اذا مباراه من المباريات ديال الدوره السابعه من الدوري اللي كتنظم هنا بالقاع المغطاة محمد نجيب، تابعه لمقاطعه انفا. سي امين قروان رئيس لجنه البرمجه، كيف كتشوفوا المباريات ديال اليوم السبت؟ السلام عليكم، تحيه للاخوان، تحيه لاعضاء اللجان ورؤساء اللجان، الاعضاء اللي كانوا حاضرين اليوم من بدايه الدوري. يعني الساعه الثانيه بدينا اللقاءات، شفنا مقابلات رائعه. يعني كاين فرق بين الدوره الاولى والدوره السابعه. شفنا مستوى هائل ديال بعض الوليدات اللي المستوى ديالهم غادي كيتزاد. شفنا لوحات فنيه، شفنا يعني اشياء جميله في الدوري هذا. بغينا نعرفوا بالنسبه للبرمجه ديال رمضان، كيفاش درتوا البرمجه، كيفاش غتكون البرمجه، كيفاش غادي يكونوا المباريات، واش غادي يكونوا المباريات فيهم الي ريتور، ولا غتكون الفرقه اللي خسرت غادي بالنسبه للبرمجه ديال رمضان السبت حقيقي، يعني غادي يكون فيها تقريبا 9 تاع الماتشات من الدوره الثامنه، من بعد غادي نوقفوها وغندوزو لكاس رمضان. كاس رمضان كيتجرى بعد القرعه اللي درناها في مقاطعه انفا، الفريق مع الفرق 32 فريق اللي دارت لها القرعه، ان كاس رمضان ان الفريق اللي خسر غادي تخسر مباشره. بالنسبه للفرق، شحال ديال الفرق مشاركه في الدوري هذا؟ 32 جمعيه مشاركه في هذا كاس رمضان. واش هذه الجمعيات تابعين تراب عملت في مقاطعه الدوري انفا ولا خارجين على التراب المقاطعه؟ لا، ما كاينش غير من منطقه انفا، بل السيد رئيس مقاطعه انفا السيد محمد الشفاف فتح الاجواء الجيران ديالنا كدرب غلاف كجماعه سيدي بليوط انهم يشاركوا معنا، وبالفعل تحقق هذا الشيء. وكما كتشوف الدوري راه غادي في خط تصاعد. الدوري كيمر في واحد الاجواء، واش ما كاينش عراقيل؟ ضروري من الدوريات ديال كرة القدم، يعني دوريات كبرى في العالم كتلقى بعض العراقيل. يعني ما غنقولوش ان الدوري غينجح 100%، ولكن كتلقى واحد العراقيل خفيفه اللي كناخذوا فيها بعض القرارات والحمد لله كتكون صائبه. اذا كاينين بعض الفرق، شكون الفريق اللي تقدر ترشحوا فيه في الدوري هذا؟ ما نقدرش نقول لك حتى اي فريق، لان المستوى كما كنقولوا حنا في الريتير ان شاء الله غادي يكون مستوى طالع. كاين الفرق اللي كتحمس على انها تكلاسا الاولى ولا الثانيه والثالثه. شوف، من هذا الشيء كامل حنا ما تيهمناش الكلاسمون، قدر ما تيهمنا الوليدات يستافدوا، الشباب يستافدوا، الجمعيات يستافدوا في واحد الجو اخوي رياضي تربوي. وكنهمنا هاد الجمعيات هادو كامل بالمؤثرين ديالهم، بالاساتذه ديالهم، بالرؤساء ديالهم، يعني فعلا كتعطي صوره جيده للجمعيات اللي كاينين في سيدي بليوط ولا في منطقه اخرى. غير بالنسبه للتحكيم، كنعرفوا ان التحكيم كيلعب دور مهم في المباريات. يقدر حكم يقدر يخرج مباراه مزيانه، ويقدر حكم يفسد مقابله، ويقدر حكم يقدر يوقف كاع مباراه. كيف كتشوف التحكيم في هذه المباراه، في هذا الدوري هذا، حتى الحدود هذه الدوره السابعه، كيفاش كتشوف التحكيم؟ كما كتعرف السب حافظ على ان مقاطعه انفا تعاش على انها تقسم الدوري لثلاث لجان. كاين لجنه التحكيم الانضباط، لجنه البرمجه، لجنه التنظيف. بالنسبه للتكلم تاع التحكيم راه كاس العالم وكاينين الحكام كبار كيغلطوا. ربما ما غنقولوش على اننا حنا هنا حكام انهم ما كيغلطوش 100%، كاينين اخطاء هنا كنتعلموا. هو الشيء اللي ما نقدرش كيفاش تيقولوا، الخطا ما خصناش نسلوه الشباب، الا خطانا خصنا نعترفوا بالخطا.
الخطا ما نوصلوش للشباب، حيت الشباب الوليدات الصغار ما خصهمش يكبروا في الخطا. إذا قلنا لك ودي بغينا شي رسالة توجه للمسؤولين على الفرق، لأن كنشوف بعض الاحتجاجات وبعض هذا شي مسؤولين توجه لهم واحد الرسالة، لأن هاد المباريات لما كتلعب الوليدات وكتتاح لهم الفرصة أنهم باش يسقلوا الموهبة ديالهم باش يطيبوا. كتشوف بعض الممارسات كتجي من عند بعض المسؤولين، بغينا شي رسالة توصلها لهم. الرساله الكبرى والرساله الموجهه لهاد المسؤولين هادو انهم يخلوا الوليدات يلعبوا. احنا قدوه، حنا كرؤساء، حنا كمدربين تربينا في واحد المجال اللي هو رياضه كره القدم. هذاك الشيء اللي تعلمنا حنا من الصغر من طرف اطر اخرين نوصلوه بالايجابي لهذوك الوليدات ماشي بالسلبي. على من واحد المدرب كياخذ واحد الاجراء واحد القرار انه كيدخل لارضيه الملعب بدون قرار التحكيم، اوتوماتيكمون غادي يشوف الطفل ديالو ما يبقاش يحترمه، مشى المدرب راه داخل. هنا كنوجه رساله للمسؤولين والمدربين والرؤساء انهم يتكلموا مع الوليدات ويعطيوهم واحد النصائح ايجابيه في رياضه كره القدم داخل القاعه. إذا السي أمين قروان رئيس لجنة برمجة كنتمنى لكم التوفيق، مسيرة موفقة في هذا المجال ديال البرمجة، وكنتمنى التوفيق كذلك للجنة التنظيم ولجنة التحكيم، وكنتمنى مزيد من التعلق لكل الرياضيين اللي كيشاركوا معنا كل الجمعيات. وكنبغيو نبعثوا التحية ديالنا الشكر ديالنا للسيد رئيس مقاطعة أنفا الحاج محمد شباك اللي فتح هذه النافذة الرياضية واللي فتح هذه القاعة. المجموعة من جمعيات المجتمع المدني انفتح على جميع الفعاليات أينما كانت باش تشارك في هذا الدور الرياضي. وكنبغيو نشكروا كذلك السيدة رئيسة مصلحة الرياضة بمقاطعة أنفا حتى هي على المجهودات ديالها الجبارة، ولا كذلك حتى الإخوان من ديال النظافة ولا الموظفين من ديال القاعة كنشكرهم بجزيل الشكر. وكذلك رئيس الشؤون الاجتماعيه والاقتصاديه والرياضيه السي زكريا فضيل من هذا المنبر هذا، وعن اعضاء لجنه البرمجه كنقول لكم رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحه والعافيه وطول العمر، وجميع اللجان لجنه التنظيم بالاخت صفيه السي حافظ الاخوان كاملين كلهم باسم لجنه التحكيم رمضان مبارك. الشكر موصول اللجنة السابقة اللي كيترأسها السي عبد الرحيم ديرج رئيس مصلحة الرياضة السابق اللي تحل على التقاعد، كنحيو السي عزيز بحار الحاج كاع الاخوان كلهم كنحييهم بالحراره وكنقول لهم رمضان مبارك سعيد لكم وللسيد الرئيس وللسيد رئيس المصلحه ولكافه الفرق المشاركه هنا بقاعه محمد نجيب. لكم تحيات مصطفى ابو حبيب امين قروان من قاعه محمد نجيب. شكرا لك. شكرا